انت طلبت من الله يقويك، قام حط بطريقك مشاكل. طلبت من الله حكمة فأعطاك صعوبات كتيرة. طلبت منه يبعد الأشخاص السلبيين عن حياتك، فبعد عن حياتك أكتر شخص أنت بتحبه. الله استجاب لكل شيء أنت طلبته، الله سمعك وعمل اللي بدك إياه وكان حدك، بس هيدي طريقته.